السلام عليكم. كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم حنا صباح عندنا واحد العاصفه ثلجيه، هاد الدنيا كامله بيضاء، الديور رجعوا بيضين. هادي تقريبا اللحده نتاع النهار، الدنيا كامله بيضات. اللحده نتاع النهار باقي كاين الثلج حتى تقريبا 7 نتاع العشيه نتاع نهار الاثنين. اليوم الحد ما كاين اللي كررت شي حاجه، الكاميوات كاع ما كاينين هنا. احنا الحمد لله. شحال هادي ما درت لكم شي فيديو اليوم ان شاء الله. قلت كاين هاد العاصفه الثلجيه، قلت نصور لكم. ايوا نقيو شويه اليوم، نحيدو شويه دابا باش من هنا للعشيه عاوتاني لا دابل الثلج. حنا عندنا هنا خصنا نقيو هاد الدرايفواي، هاد الطريقه الصغيره هادي ماشي يمشيو الناس وبلاصه. المهم اللي حيدتها تحيد. الشانطي تيدوزو الكاميوات ينقوها، ما كاينش اللي نقى شي حاجه. هادي راه الشانطي دابا شو كيدير، الشانطي عامره محبوسه. واخ الدراري الصغار هما اللي تيلعبوا هنايا، هما اللي خارجين تيلعبوا في الثلج. هذا السيريات تيلعب. ايوا الدنيا بيضاء الحمد لله، اللهم لك الحمد. كاين هاد العاصفه تيقولوا العاصفه. ايوا الثلج بيكون غليظ تقريبا. كاينه واحد تقريبا 20 سنتيم نتاع الغلظ تاع الثلج. واخ الحمد لله، الحمد لله ما كاين لا طوموبيلات لا والو، الطريق محبوسه، كلشي محبوس. هوارية طاح. القضيه زوينه الحمد لله، ونهاركم سعيد. وشحال هادي غبرت عليكم ورحت لكم حتى فيديو. ايوا نتوما اللي ما شجعتونيش القناه عندي عيانه، داكشي علاش مبقيتش تنلوح بزاف. يبان لي هاد الثلج زوينه سميتو، قلت نشارك معكم هاد الاجواء. العاصفه نتاع الثلج تاع نيويورك يلاه بدات، او الثلج ديال بحال هكا. الحمد لله، ونهاركم سعيد وعواشركم مباركه. ان شاء الله يدخل عليكم شهر شعبان بالخير والتيسير وبكاع اللي تمنيتو، ونهاركم سعيد. تحياتي لكم جميعا.